بسم الله الرحمن الرحيم. نهاية الأسبوع، بالنسبة لنا حنا كعرائشيين كاين مباراتين: مباراة شباب العرائش ونهضة مرتين في الملعب البلدي بالمضيق. مباراة صعبة على شباب العرائش حكم التعادل ديالو الأخير هنا في مدينة العرائش مع بلدية الخميسات. نهضة مرتين كتضرب على الصعود هي وشباب خنيفرة وعدة فرق. المباراة ما غتكونش سهلة. المباراة يوم السبت على الساعة الثانية. كاين مباراة أخرى كتهم العرائشيين، مباراة الأولمبيك القصري وجوهرة العرائش عن المجموعة ب القسم الشرفي القسم الثالث عصفة الشمال. غتجرى يوم الأحد بمدينة القصر الكبير. غتواصل البطولة في القسم الأول هوات الشمال بإجراء الدورة السادسة. الدورة السادسة كمباراة ديال القمة، فتح الناظور شباب خنيفرة. كما كنشوفوا في اللوحة، 4 الفرق في المقدمة: شباب خنيفرة، وداد تمارة، السطاد المغربي، فتح الناظور. المباراة القمة شباب خنيفرة غتستقبل فتح الناظور. اللي تعرفوه هو ان شباب خنيفرة كتضم عمر الجراري لاعب عرائشي اللي لعب هذه السنتين مع وداد تمارة، وحاولت الفرقه ديال العرائش باش تستقطبوا هذا الموسم ولكن ما كتبش. انتقل للخنيفرة، ما يرجع انه انتقل بعقد ديال 20,000 درهم اللي كتقول الصحف واللي كيقول بعض الناس العارفين بالرياضه، وغالبا الكلام صحيح. قلنا كاين شباب خنيفرة، وداد تمارة، السطاد المغربي، فتح الناظور، هادو عندهم 10 نقاط. دون ان ننسى المباراة القمة اللي كانت غتكون الاسبوع الماضي في مريرت بين شباب مريرت ونهضة مرتين. هذه مباراة القمة الاسبوع الماضي تأجلت لحقاش الملعب ديال مريرت كان مملوء بالمياه، لهذا تأجلت هذه المباراة لواحد الوقت ما عرفناش فوقاش تتبرمجوا الجامعة. بالنسبة للترتيب كما كتلاحظوا كاين نهضة مرتين 9 نقاط، وإلا انتصرت على العرائش غتولي عندها 12 نقطة. إلا انتصرت العرائش عندها 8 نقاط غتولي عندها 11 نقطة، بمعنى انتصار العرائش غادي يخليها في المصاف الأوائل. أما في حالة انتصار نهضة مرتين فغتكون في القمة إذا مازال ربحت المقابلة اللي كتخصها مع شباب مريرت. الصف الخامس نهضة مرتين، الصف السادس شباب مريرت، الصف السابع شباب العرائش 8 نقاط هي ومريرت. الصف الثامن وفاق بوزليقة 6 نقاط، الصف التاسع بلدية الخميسات 6 نقاط، اتحاد سيدي قاسم 6 نقاط على اثر الانتصار ديالها على النادي القصري الاسبوع الماضي. اتحاد تاونات حتى هي انتصرت الاسبوع الماضي عندها 5 ديال النقاط. الصف 11 بلديه تولال ديال مكناس 5 نقاط. قدس تازا 4 نقاط. النادي القصري للاسف يلاه العام بدا 3 ديال الهزائم. شي حاجه كدور في النادي القصري ما عرفناش، وهي كان تحسب لها انتصار مع قدس التازي اللي ما جاش للقصر. نقولوا ان النادي القصري مازال ما حصل على حتى شي انتصار الا داك الاعتذار ديال قدس التازي، والا الله اعلم شحال كان غادي يكون عدد النقاط. يجب مراجعه الاوراق لفريقنا الجار النادي الرياضي القصري. اتحاد تورقه 4 نقاط. اتحاد تورقه اللي كان كيصول ويجول في البطوله ديال الموسم الماضي ها هو الان كيتخبط في المؤخره بدايه الموسم، عنده 4 نقاط في الصف 15، وفي الصف الاخير بنقطه واحده ووحيده فقط على اثر التعادل مع شباب العرائش 2-2 في الدوره الاولى، عنده نقطه واحده في الصف 16. كنلاحظوا السطاد المغربي مازال في المقدمه، وداد تمارة حتى هي مازال في المقدمه. هادو فرق اللي استعدت بكري وهي دابا كتحصد داكشي اللي زرعاتو.
نتمناو المباراه ديال نهضه مرتين مع شباب العرائش تكون مباراه جيده وما يحصلش بحال اللي حصل الموسم الماضي، انهزمنا باصابتين لصفر حتى الشوط الثاني. بالنسبه للبرنامج هذا الاسبوع كما كتلاحظوا، بلديه الخميسات تستقبل اتحاد سيدي قاسم، نهضه مرتين تستقبل شباب العرائش، وفاق بوزنيقه تستقبل شباب مريض، السطاد المغربي يستقبل اتحاد تاونات، بلديه تولال مكناس تستقبل اتحاد يعقوب المنصور، قدس تازا تستقبل وداد تمانه، شباب خنيفره فتح الناظور، مقابله جديره بالفرجه وبالمتعه. النادي القصري واتحاد توارقه، المناسبه للنادي القصري باش يحصل على شي 3 النقاط ويوصل للرصيد ديالو 7 ديال النقاط. قلنا هذه المباريات كلها غتجري نهار السبت، ما غيبقاش التوقيت الساعه الثالثه نزل، لان النهار ولا قصير، المباريات كلها على الساعه الثانيه، باش يعرفوا الناس ان المباريات راه ما بقاتش في التوقيت ديال الثالثه او الثانيه ونصف، بل الساعه الثانيه، لان النهار قصر. هذا الشيء اللي عندي ما نقول، نتلاقاو في مناسبه قادمه بحول الله.